Coucou، ان شاء الله ربي تكونوا بالف خير، جمعه مباركه. واليوم كما راكم تسمعوا كاين نخرج لكم صوت القران في la vidéo. عرفوني بلي راهي la fenêtre محلولة ونفيلمي في الضوء، ودركا هاي راحت القايله والمؤذن هاو يجود. Alors كنت vite fait كنت درت لكم البارح post في ال story تاع الانستغرام. اللي مازال ما شافش الانستغرام تاعي يهبط ال barre d'infos يلقى الانستغرام، c'est Beauty غانيا 63. Bien sûr ديروا subscribe parce que قريب نوصلوا ال 1000 abonnés ان شاء الله. Peut-être راح تكون كاين beaucoup de projets sur انستغرام. Déjà قلت لكم راني نشارك معكم les projets تاعي، كاين deux projets شاركتهم معاكم في story البارح. حطيت لكم، قلت لكم حبيت ندير لكم مكياج تاع débutante واش تقدر تشري. كاين بزاف اللي سقسوني كيف كيف في la page. Merci الناس اللي في la page ويتواصلوا معايا. Alors قلت لكم اليوم اقل من 80,000. شوفوا، هي كامل كامل أقل من 75,000 هاد le maquillage، يعني أقل من 75,000 تشري كل حاجة، يعني ماشي كلش أقل من 75، يعني كل واحدة على حدة. اول حاجه، باش ما يكونش هذا الفيديو طويل، les crèmes hydratantes. سقسيتوني pas mal de fois des messages sur ma page: رانيا، واش هي la crème hydratante الملاحة pour le moment؟ شوفوا البنات، pour une crème hydratante هي الاولى اللي توشي la peau تاعنا، لازمها تكون une crème hydratante شابه ملاحه. اصبروا عليا شوية، راح نشري وحده، mais entre اني نخمم entre Biodermine هذيكا والا لوريال والا et cetera. شوفوا، mais pour le moment واش كاين عندي جبت لكم، يعني كاين عندي حوايج اللي تساعدكم. كاينه هذه crème de jour blancheur البنات، هذه من Dermactive. شوفوا، بال aloe vera و le vitamine E. هذه سقسيتوني على رانيا من شريتها، بقداش شريتها، et cetera. هذه شريتها ب45,000 ولا 50,000. استعملتها déjà نص، presque نصها. شوفوا، هي pour tout type de peau الاولى. ثاني حاجه، ريحتها اللي ما عجبتنيش، ريحه ال aloe vera peut-être انا ما عجبتنيش، نحسها تخلي هذيك l'effet تاع الريحة هذيك في الوجه، انا ما عجبتنيش. Mais نتوما تقدروا تشروها، ملاحة، ça va، جايبه روحها في الشتاء. الناس اللي ما تقدرش تشري des crèmes hydratantes تاع 150 200 الف، كاينه هذه وكاينه واحدة اخرى بال huile d'amande، هذوكم باهيين. دوك نزيد نجربها ونقول لكم، mais حتى نفضلي هذه. Bon، crème hydratante، ça veut dire quoi؟ Ça veut dire شتا والا خريف، parce que اذا بدا يبرد الحال la peau تاعكم تنشف، donc لازمنا une crème hydratante. في الصيف انا بدلت هاد la crème ب un écran total. هذا le coup de cœur تاع الصيف، les vidéos كامل صرحتكم به، l'écran total de chez Pharmacie Pharmacie Pharmacie. Alors هذا c'est 5 en 1 ولا je sais pas، waterproof ultra، ما نزيدش نهضر عليه، دوك تلقوا la vidéo كيف كيف في ال barre d'infos. SPF 50، في الشتاء SPF 50 c'est trop. كاين Pharmacie les SPF 30. درك اللي حابين يعملوا un écran total في الشتاء، البنات لازم تعرفوا بلي un écran total يدير صيف والا شتاء، عليكم Pharmacie. Donc صيف كامل ندير هذا comme une base ولا comme يعني crème hydratante، ندير هذا منها protection منها. Donc هذا البنات هايل، le prix تاعو 75,000. نعدو ال foundation، حندير لكم revue ان شاء الله على هاد ال Pharmacie، mais نهضر عليه vite fait. هذا ال Stay Matte تاع ايه يبقوا يعدوا من هنا باش يبانوا في la vidéo تاع رانيا. Stay Matte هذا le full coverage. Bon، راح نهضر لكم عليه كيما راه في فيديو تكون en 2 3 minutes، دوك نقول لكم عليه هذا bien. تبعوا الفيديو اللي جاية، mais حاب نقول لكم le prix تاعو 75,000. نعدو l'anti-cernes. اعطيني لينا هذاك l'anti-cernes، كاين حوايج نحطها وحوايج لا. Bon، anti-cernes marque معروفة ça veut dire غاليه، marque ماشي معروفة ça veut dire رخيصه، mais وشي la différence بيناتهم؟ كاين هذا تاع Flormar البنات، شوفوا، هذا يجي 60,000 تاع Flormar، شريتو en numéro 1. شوفوا، الناس اللي عندهم les cernes bleus باينين ما يغطيش bien، mais pour tous les jours les cernes ماهمش باينين soit ça va، 60,000 درتي l'affaire. كاين تاع Golden Rose كيف كيف 65,000، جربتو مليح. Sinon حبيتو حاجة تاع 20,000 25,000 pour les cernes، واش راح نقول لكم؟ كاين هذا، اني ما عادش نستعملو دركا، مباليش الى والله مازال يعني حاكم روحو. شوفوا عم بالكم و le problème que تشوفوه يكوفري très très bien. هذا تاع 65,000، نسيت la marque وشية، mais اسمها Better Skin، Better Skin. هذوما حكاية تاع Ever Beauty والاخرين هذوما كامل كاينين. Mascara رانيا واش كاينه ماسكارا ملاحة؟ كاينه MKA اذا حبيتو waterproof ملاحة، sinon Rimmel ملاحة الف خطره من اعطيني هذيك Maybelline، هذا شريتها كي غير ça va، مازال راني نتستي فيها، جربتها زوز ولا ثلاث خطرات، mais ماشي هذيك الحاجة اللي حبيتها، parce que انا حب حاجة naturelle. انا عجبتني la brosse تاع، شوفوا برك شوفوا، هايلة هذه هايلة. Alors au lieu تشرو هذا 160,000 صح، العينين كيما نقولوا حنا ما نلعبوش بها، نشري حاجة de marque. انا واش ندير؟ نعمل شوية من ال produit تاع هذا في الشفرطيه ومن بعد نعاود نابليكيه bien ب la brosse هذه، خاطر هذا خلاص Rimmel هذا يدير 65,000 البنات، وانتوما فارين l'affaire. Les pinceaux avant اصلا نقول لكم les pinceaux شنو نسحقوا، ما نكثرش عليكم انا les pinceaux نسحقوا ثلاثة. ها هذا تعملوا به ال foundation، وهذا تعملوا به ال blush، وهذا تعملوا به ايلاينر، تعملوا به le tuto هذاك تاع les yeux. يعني هذا اذا حبيتوا تعملوا تاع les yeux، ماشي pour tous les jours، c'est pas la peine، mais تسحقوا 3 brosses. Bon دركا راهو حاجة تاع ال mat، نوري لكم هاد la couleur، الناس اللي تحب parce que بدا شتا et tout، الناس اللي تحب هاد la couleur. Donc شوفوا جاية في الموف، هذا NYX، ال copie تاع NYX، يدير mat، هذا super mat، يدير 20,000 ولا 30,000، 30,000، 30,000 ال mat تاعهم يدير 30,000. Blush de chez Farmasi يدير 50,000، هاد le blush متواجد partout، غير les teintes اللي يتبدلو. سحقوا un crayon à lèvres، تحبوا les crayons تاع les yeux كيف كيف تقدروا تضيفوا، mais انا نشوفها حاجة facultative. Une palette تاع mat eye-shadow، هذه اللي نستعمل فيها la vérité، لي مسخه شوية، شوفوا الحالة اللي راهي فيها ما مسحتهاش. كاين هاد le beige crème، كاين هذا، كاين هادوم les 3 couleurs في الموف، في ال marron foncé وفي هذا، تقدر تستعملوهم للشتاء، وهاد les deux couleurs نستعملوهم في الصيف، un rose et un crème هكا. هذه تجي 25,000. Et pour finir، يعني باش نتخلصوا من المكياج هذا كامل، واش نسحقوا؟ نسحقوا lingettes démaquillantes. زدت جبت لكم lingettes démaquillantes ب10,000، ولا كاين تلقوها ب10,000 في les grandes surfaces، وفي les boutiques تلقاها حوالي تجي 12,000 11,000، تنحي فيها 20 je crois، فيها 20، و pour tout type de peau ça va. جربتها تنحي، mais حوايج waterproof je sais pas. ان شاء الله هكا تكون فتكم شوية ب quelques produits، اني ديما نهضر عليهم هاد les produits، هما les presque c'est mes essentiels اللي نستعملهم pour tous les jours. ان شاء الله عجبتكم، ما تنسوش تتابعوني على الانستغرام باش نقول لكم كامل جديد. تهلاو في رواحكم، à très bientôt، bye bye.